عليكم الأحباب، كي راكم معايا؟ لاباس؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي نوري لكم البنية التحتية تاع المغرب وعامة وتاع أكادير خاصة، اللي هي من بين المدن التي سوف تحتضن كأس أمم إفريقيا وكأس العالم 2026. ما تنساوش بلي أكادير غادي سوف تحتضن كأس أمم إفريقيا في 2025. وهنا في هذا الفيديو هذا حي من أحياء أكادير، نخليكم تشوفوا البنية التحتية تاعهم كي دايرة. خشبلونا بهذيك البنية التحتية، بنية التحتية يوري لك طنجة، يوري لك كازا، يوري لك فاس، ويوري لك الأماكن غير اللي باغيين هما باش يشوفوها. شوفوا البنية التحتية تاع أكادير، خليكم مع الفيديو. راكم بحيلة داخلين اليمن اثناء الحرب، بحيلة داخلين. ما فهمتش كيفاش الدولة كتشوف العيش الكريم لمواطنيها، ولكن الغلط الكبير هو المنتخبون دون المستوى. تصوروا معايا غادي يجيو ويحيدوا لهم السويقه، لا بديل لا اقتراحات لا حتى حاجه، بدعوى ان لجنة الفيفا وبان المسؤولين كيدوزوا من هنايا. شوفوا الناس فين عايشين، عافاكم تصوروا معايا غير هاد الغبرة 24 ساعة على 24 كطير والناس كيشموا في هاد الغبرة هادي. تصوروا معايا الواد الحار ما كاينش، تصوروا معايا بزاف ديال الحوايج. شوفوا غير الخبز عافاكم، ها الخبز في الارض، الغباريه والناس غادي ياكلوا. ما كلمش مول الخبز، ما كلمش اللي غادي ياكل، ولكن راه مسؤولين وكيعرفوا بان هذا فران ونصاوبوا لهم شي حاجة. شوف شحال ديال الخبز، شوفوا الوليدات، شوفوا الناس فين عايشين، الناس المتمورات. والمطفيه المتموره هي اللي كاين الواد الحار، كلشي حافر حفره هي متموره والواد الحار. والمطفيه citerne مصديه لان مصوبه بالحديد، كيهزوا فيها الماء ذات جوده، المهم راكم عارفينها كي دايرة. وهما كيخوفوا في هذيك المطفيه اللي بالسيمه. شوفوا المواطنين فين عايشين. يلا، مع العلم ان الحل هاد الساكنة من اسهل ما يكون، خاص غير النية، خاص الشجاعة السياسية، خاص الارادة، وهادشي كلشي غيتقاد، هادشي كلشي غيترحل وغادي يمشيو لشي بلاصة اللي فيها العيش الكريم، والواحد غيشوف الدولة غتشوف مع المياه والغابات وغيتقاد هادشي كله. ملي كنقول مياه الغابات باش ياخذوا اراضي، وما غاديش يكونوا السماسريه ومافيا العقار تدخل في هادشي، وما يكونوش البزناسه اللي غيبغيو يسمسروا في الناس. انا دابا واحد 15 دقيقة على كورنيش اكادير، 15 دقيقة. شوف الناس فين عايشين، هنا كاينين الالاف من المواطنين المغاربة. وهذا وريتكم حي من الأحياء ديال مدينة أكادير. غندير demi-tour. قولوا لي الشباب ديال هاد الحي، شوفوا الغباريه اللي نايضه، الشباب ديال هاد الحي كيفاش غنواجهوهم؟ اش من مستقبل عندهم؟ هاد البنية دابا ها هي قدامي غادا للمدرسة، غادا في الغبرة، كتشم في الغبرة مسكينه. السلام عليكم الوليدات، امهات الغباريه والوسخ، الطريق هي الاخرى ما كايناش. وبغيتكم السلام عليكم، ça va خويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يطول عمرك خويا، الله يحفظك اخويا، الله يسهل عليك، شكرا بارك الله فيك. سمحي لي تكرفست عليك. الله يطول عمرك، الله يطول عمرك. اش من مستقبل عند هاد الوليدات؟ هادشي وكون جيتو في يامات الشتاء، وان شاء الله طيح امطار الخير والله يعطيها لنا على قد النفع، وغادي نعاود نرجع هنا، وماشي غير هنا، وغنصور لكم احياء اخرى وغادي تشوفوا كتولي هنا الفيضانات لما داخل على الديور. الخبز، شوفوا الناس اش غادي ياكلوا الغبرة. الله يصاوب. مؤسف. كتعرفوا غادي تقولوا لي مواطنين بناو البناء العشوائي، والمواطنين ما غاديش لهم مواطن، المواطن كيتقاتل على واحد الدار فين يدير وليداتو ومرتو ويعيش tranquille. السماسريه اياه نلومهم، ولكن الدولة، والدولة كندور ندور ونقول الدولة كيمكن لها تاخذ واحد الارض شاسعه وندير فيها كل شيء، البنية التحتيه، المرافق الاجتماعيه، وندير فيها. تبارك الله عليك خويا، الله يسهل عليك.